الأستاذة لطيفة رزوق نائبة رئيسة جمعية عين غزال 2000. هذه التظاهرة جات في إطار مشروع دعم دينامية المشاركة الديمقراطية للمرأة بشراكة مع أوكسفام وام بي دي ال، وكذلك جات في إطار الأيام الأممية لمناهضة العنف ضد المرأة. اختارينا كشعار ما ساكتينش على العنف بحال راكم لاحظتوا، واختارينا كذلك هذه التظاهرة تحسيسية في نفس الوقت في مدار هامشي. علاش؟ اولا لان الهوامش مع الاسف ما كتعطلهاش بزاف نتاع يعني الفرص باش حتى هما يشاركوا في التظاهرات، سواء كانت رياضيه سواء كانت اجتماعيه ام العديد في التظاهرات. ماشي كنساوهم، ولكن ما كنعطيوهمش الاولويه في الوقيته اللي خصنا نعطيهم الاولويه، لانه في هذه الجوانب الهامشيه ديجا هذا المشكل تاع العنف كيتنام اكثر عن جهل، ماشي لانه ما باغيين، ولكن الا بغينا نقلصوا من ظاهره العنف خصنا نشاركوا جميع شرائح المجتمع. وكما كتلاحظوا اختارينا ندمجوا الفتيات والفتيان في هذه التظاهره. علاش؟ لانه هما رجال ونساء المستقبل. الا كان لانه المراه هي الام، هي الزميله في العمل، هي الزميله في القسم، هي في الشارع، في الحومه. الى ما هاد الفتيات والفتيان الشبان ما شاركناهمش في هذه المساله، وهي رجال ونساء المستقبل، غادي نبقاو دائما نعانيو من هاد الآفة اللي هي في العالم كامل. ولكن حنايا خصوصا في هذه الوقيته تاع الجائحه زعما العنف لاحظنا باللي تكاثر كثير، وحنا هذا هو الدور ديالنا دابا الان. جميع الشرائح في المجتمع، مؤسسات الدوله، مجتمع مدني، اسر، خصنا كاملين كل واحد من الموقع ديالو نساهموا ولو للتقليص من هذه الظاهره اللي هي اصبحت آفة في المجتمع المغربي. وشكرا. مخلوفي خالد، مدرب فريق الاتحاد الرياضي الوجدي لكرة الطائرة. الاتحاد الرياضي الوجدي لكرة الطائرة الآن فريق عنده يعني حتى هو كيدير تقارب النوع، عنده فريق ديال السيدات وعنده فريق ديال الرجال. فريق السيدات كيلعبوا في القسم الوطني الأول، فيما فريق ديال الرجال كيلعب مباريات السد من أجل الصعود إلى القسم الوطني الأول. إذا جينا هنا كنشاركوا في هذا النشاط اللي دايرته جمعية كوداك وجمعية عين غزال. هذا النشاط حبذا باش يعني يكونوا بزاف ديال الأنشطة بحال هكا اللي يعني كيحارب جميع أنواع العنف، وكيحارب جميع أنواع الميز العنصري، لا بين الصغار ولا بين الكبار ولا بين المرأة بصفة عامة. هذا النشاط هذا كان نشاط رياضي، فتحنا فيه الابواب لجميع الفئات العمريه وذكورا واناث. كانت مباريات في كره الطائره، والان مباريات في كره السله، وذلك من اجل راك عارف الرياضه راها قاطره، والرياضه راها دافعه باش انها حتى هي كتعطي الكلمه تاعها في المجتمع، وحق دستوري. وكنشكروا لجميع المسؤولين على اللي قاموا بهذه المبادره. Ouedraogo Armel, je suis burkinabé et ma ville d'origine c'est Ouagadougou. Bon, l'activité, j'ai trouvé ça très satisfaisant. On s'est bien amusé. Je crois que l'intégration, on doit plus mettre la femme à la lumière. Elle est souvent dans l'homme, le soir elle est négligée, tout ça. Donc cette activité montre vraiment qu'on doit magnifier la femme. Donc j'ai trouvé ça intéressant. L'intégration, oui. Je me suis bien amusé en jouant le basket avec tout le monde. Et bon, je me sens où je dis, puisque ça fait au moins 3 ans que je suis ici. Donc je me suis bien intégré. Les gens sont accueillants ici. Et voilà. سعاد بوغيده، طالبه سنه ثالثه بيولوجي من مدينه وجده، وكنلعب مع الفرقه ديال الاتحاد الرياضي الوجدي لكره الطائره، ودائما كنترينيو معاهم كذا. وهذا النهار جينا لهاد المشاركه هذه، المشاركه الديمقراطيه في المغرب، اللي هي اطار مشروع دعم توطيد ديناميه المشاركه الديمقراطيه. بصفتي انا بنت وكيترينوا معايا كاع البنات، يعني كنشجع كاع البنات بحالي وكاع البنات انهم يترينيو. كاين القاعات كلشي متوفر، يعني ما كاين حتى شي حاجه اللي غادي تمنعهم انهم يترينيو، والرياضه راها من حق كاع البنات وصافي.
Je m'appelle Nyanga Makimba Saïdou Moïse. Je suis un joueur semi-professionnel dans mon pays, le Gabon. Je suis d'origine du Sénégal. Aujourd'hui, j'ai participé à cet événement pour faire connaître la valeur du sport, le basketball, dont je fais partie dans le sport. C'est un sport très particulier parce que c'est un sport qui réunit beaucoup de personnes. C'est un jeu collectif qui se pratique à 5. Et lors de ma prestation avec les enfants, c'était pas pour être le dirigeant, mais plutôt emmener les enfants à s'exprimer, à mieux être épanouis, à voir la beauté du sport, à vivre ensemble et ne pas seulement être focalisé que sur soi-même, mais aussi penser aux autres. Les enfants d'Oujda, de ne pas se renfermer sur eux-mêmes, mais plutôt de voir aussi les différentes cultures qu'il y a. Comme par exemple moi, je suis un étranger, mais je ne me sens pas étranger dans ce pays. Je me sens par contre Oujdi. Et ces enfants doivent apprendre aussi que l'étranger, c'est très bon. Apprendre, savoir, se cultiver. Et pourquoi pas sortir pour voir aussi comment ça se vit de l'autre côté. في هذا المشروع هذا نتاع دعم دينامية المشاركة الديمقراطية للمرأة عنده اشتغلنا فيه لمدة 3 سنوات ودابا رحنا كنشتغلوا في 3 سنوات أخرى. علاش؟ لأنه اختارينا كل مرة كنختاروا واحد الفئة اللي داخله فيها المرأة، لأنه احنا كما تعرفون نشتغلوا مع المرأة الحقوق الاقتصادية الاجتماعية العدالة الاجتماعية، يعني في كل فرصة كتتاح لنا وحنايا مش عندنا الاشتغال مع في إطار ما يسمى بالريزوتاج، يعني التنسيق مع جمعيات محلية جهوية ووطنية. في كل مرحلة من المشروع إلا اشتغلنا مع المنتخبين، اشتغلنا مع هيئة الفرص هيئة المناصفة وتكافؤ الفرص، اشتغلنا مع جمعيات المجتمع المدني سواء الحديثة أو اللي تمرست في الواقع بشكل ودائما نشتغلوا عندما نقول المرأة والطفل أو الفتاة، لأنه المرأة دائما عندما نتحدث عن المرأة يعني ضروري نهضروا على الفتيات والأطفال. وهذا الاشتغال في مجال مناهضة العنف المبني على النوع الاجتماعي هذا هو الهدف بالدرجة الأولى. هذا علاش حنا كنستهدفوا جميع الفئات وفي كل محطة إلا وكنحاولوا يعني هذه الظاهرة نتاع العنف سواء بتغيير العقليات أو بالاشتغال يعني في هذا الداخل حتى في مجال التعليم أو في مجال وزارة التضامن والأسرة. يعني عندنا مؤسسات نتاع الدولة مع من كنشتغلوا سواء الأمن الوطني ولا العدالة ولا وزارة التربية والتعليم الأولي والرياضة. يعني كنحاولوا هذه المقاربات كاملين، ولكن بوحدنا يصعب بمكان الاشتغال بمفردنا. لهذا السبب نحن نشتغل في إطار ولن أنسى أننا كنشتغلوا مع الإعلام اللي أنا من هذه المحطة كنشكره لأنه كيتواكب معنا في جميع المحطات، لأنه هو كما نقول السلطة الرابعة، لأنه هو الأذن الصاغية لجمعيات المجتمع المدني باش يوصل ذاك الصوت ديالنا لجميع فئات المجتمع. إذا أنا من هذا المنبر كنشكر جميع من يساندونا سواء في هذا المشروع أو في عدة مشاريع اشتغلنا فيها.